يقول الإمام الذهبي عن الخليفة الفاطمي الملقب بالحاكم بأمر الله: إنه كان شيطانا مريدا جبارا عنيدا كثير التلون سفاكا للدماء عظيم المكر جوادا له شأن عجيب ونبأ غريب. كان فرعون زمانه يخترع في كل وقت أحكاما يلزم الرعية بها. مثلا كان من ضمن قوانينه حظر أنواع من الخضروات كالملوخية، ومنع أكل بعض المأكولات البحرية مثل المحار، وأمر بنوم الناس نهارا وخروجهم للعمل والتجارة والحركة في الليل فقط. ولما سمع هذا الطاغية غريب الأطوار عن العالم البصري الحسن بن الهيثم الذي قال: لو كنت بمصر لعملت بنيلها عملا يحصل النفع في كل حالة من حالاته من زيادة ونقصان، فدعاه الحاكم بأمر الله إلى مصر لبناء سد ينظم فيضانات النيل. وبعد زيارته لمدينة أسوان أدرك ابن الهيثم عجزه عن بناء هذا السد بالإمكانيات المتاحة وقتها، وأن عليه أن يعتذر لهذا الفرعون الجبار. فماذا عمل ابن الهيثم؟ عمل عبيط وتظاهر بالجنون ليفقد الأهلية وينجو برقبته من بطش الحاكم بأمر الله. وقد كان، لكنه حكم عليه بالإقامة القسرية في منزله بالقاهرة لمدة 10 سنوات. عزلته للتفكير والكتابة في خلال ال10 سنين دول أثمرت كتابه الأشهر المناظر، اللي شرح لأول مرة ميكانيكية الرؤية بالعين بالتجارب العملية، وأسس علم البصريات كما نفهمه حتى يومنا هذا. وبالرغم من كل هذه النجاحات الثورية، يظل الإنجاز الأعظم للحسن بن الهيثم هو توثيقه للطريقة اللي استخدمها لنقد أفكار من سبقوه ولاختبار صحة استنتاجاته. الطريقة دي هتتسمى لاحقا بالمنهجية العلمية، اللي هيتبنى عليها كل العلوم التجريبية الحديثة واللي منهم الكيمياء. إزاي؟ انترو سريع وهقول لكم إزاي. أهلا بكم في ثالث حلقات سلسلة أساسيات الكيمياء مع خضرونيوم. توقفنا في الحلقة السابقة عند كيفية وصولنا لمفهومنا الحالي عن الذرة عن طريق المنهجية العلمية. الحلقة دي بقى هنشرح فيها إيه هي المنهجية العلمية دي اللي وصلتنا لفهمنا الحالي للعلوم التجريبية كلها، مش بس الكيمياء. زي ما شفنا في الحلقة الأولى من هذه السلسلة، فلاسفة اليونان كانوا بيعتمدوا في نقاشاتهم واستنتاجاتهم على المنطق البسيط والرياضيات النظرية فقط. لو تبنينا وجهة النظر دي وبصينا على عملية كيميائية زي صناعة الفخار مثلا، هنلاحظ إن الطين اللين الرطب لما بيتسخن بالنار بيتحول لفخار صلب، وبالتالي من المنطقي افتراض إن النار بشكل عام بتزود جفاف وصلابة المواد. الافتراض ده ممكن نتحقق منه برضو منطقيا لو لاحظنا مثال تاني لتفاعل كيميائي آخر زي اللي بيحصل أثناء صناعة الزجاج، اللي بيتم فيها تسخين الرمل مع الجير وملح النطرون بالنار علشان نحصل على الزجاج اللي بيختلف تماما في قوامه وصلابته عن المواد المستخدمة في تصنيعه. وبذلك من هذه الفرضية والملاحظات نقدر نستنتج إن خواص المواد تختلف عن خواص مكوناتها. ولو عندك اعتراض على منطق الكلام ده اكتب لي في التعليقات. المشكلة بقى هي إن نفس الفرضية والملاحظات دي نقدر برضو نستدل بيهم ونستنتج إن النار هي أحد العناصر الرئيسية للمادة، لأن من غيرها ولا هنعرف نعمل فخار ولا زجاج. وبالرغم من إن الاستنتاجين دول في الحالتين استنتاجات صالحة منطقيا بناء على المقدمات أو المعطيات اللي قدامنا، لكن أنا وإنت عارفين إن الاستنتاج الأول بس هو اللي صحيح وحقيقي، والاستنتاج التاني خاطئ وغير حقيقي. وهي دي بالظبط مشكلة استخدام الفلسفة النظرية في الكيمياء، لأن صلاحية الاستنتاج منطقيا لا تعني صحته. والتحقق من الفرضيات والاستنتاجات في الفلسفة التقليدية بيعتمد بشكل أساسي على التفكير المنطقي النظري البحت،
وزي ما شفنا في فيديو فلسفة الذرة، بالرغم من جدال الفلاسفة واختلافهم بخصوص البنية الأساسية للمادة، إلا أن العامل المشترك بين كل استنتاجاتهم إنها كلها مبنية على المنطق النظري البحت الغير مدعوم بتجارب عملية. حتى تجربة ديموقريطس الفكرية واستنتاجات أفلاطون الرياضية وحسابات المثلثات بتاعته، كل دي برضو مجرد صور مختلفة للمنطق. والمنطق بيهتم بشكل أساسي بصلاحية الاستدلال وعدم وجود مغالطات منطقية فيه، علشان يضمن صحة الاستنتاجات في حالة واحدة بس. امتى بقى؟ لما تكون الفرضيات والمقدمات اللي اتبنت عليها الاستنتاجات دي صحيحة. إنما المنطق لوحده بس ما يقدرش يثبت صحة أو خطأ الفرضيات دي. علشان كده الفلاسفة دول ما عرفوش يتفقوا على رأي واحد، لأن الفرضيات ملهاش حدود. فشوفنا اللي بنى فرضياته على الرياضيات زي أفلاطون، واللي بناها على الأساطير زي امبادوكليس، وكل يغني على ليلى. وهنا بقى اتولدت الحاجة لمنهجية مختلفة يكون ليها قواعد واضحة يتفق عليها العلماء، علشان يعرفوا يعتمدوا شغل بعض ويراكموا عليه، بدل ما يفضلوا ينقروا في بعض وكل واحد يغني في وادي. وهو ده بالظبط دور المنهجية العلمية اللي أول من وضع أسسها بالشكل اللي نعرفه حاليا هو العالم الحسن بن الهيثم. إيه بقى أساسيات المنهجية العلمية دي؟ المنهجية العلمية برضو بتبدأ بافتراض فرضيات لتفسير الملاحظات أو المشاهدات، بس الفرضيات في المنهجية العلمية لازم تكون قابلة للإثبات والنفي عن طريق التجارب العملية. ما ينفعش في العلم التجريبي إنك تفترض افتراض لا يمكن إثبات خطأه، وأي فرضية بيتم إثبات خطأها عن طريق التجارب العملية تبقى قولا واحدا خطأ ولازم تتعدل أو تستبدل. ما يهمش بقى مدى منطقيتها ولا مين اللي افترضها ومدى رفعة مكانته، إنجازاته، جوائزه وإلى آخره. كل ده مش مهم. التجربة العملية هي الأساس، والفرضية هي اللي لازم تتوافق مع التجربة مش العكس. علشان كده اسمه علم تجريبي مش علم افتراضي. ولما الفرضية يثبت عدم خطأها بالتجارب العملية مرة واثنين وألف، ممكن تتحول إلى قانون يقدر يفسر الملاحظات السابقة، ويمكن استخدامه للتنبؤ بملاحظات مستقبلية ولحساب نتائج المزيد من التجارب العملية. ولما تتراكم عندنا مجموعة من الفرضيات والقوانين اللي تم إثبات عدم خطأها بالتجارب العملية، ساعتها بس نقدر نقول إننا وصلنا لنظرية. وأي تجربة عملية جديدة تطلع نتائج غير متسقة مع الفرضيات أو القوانين أو النظريات الموجودة، لازم يتم فورا مراجعة وتعديل الفرضيات أو القوانين أو النظريات دي، وإجراء تجارب جديدة لاختبار المراجعات والتعديلات دي. وبكده يكون العلم التجريبي بناء دائم التشكيك في نفسه، بينقح نفسه باستمرار عن طريق استبعاد النظريات اللي بتتعارض مع الأدلة العملية والتمسك بالنظريات المتوافقة مع هذه الأدلة. علشان كده كلمة نظرية في العلم التجريبي يعني ليفل الوحش، قمة الفهم العلمي وأقرب ما يمكن الوصول له عن الحقيقة المطلقة، بعكس ما هو شائع عن الاستخدام الدارج لكلمة نظرية باستخفاف بمعنى تكهن أو رأي أو وجهة نظر. لا، لما نقول النظرية الذرية فاحنا بنتكلم عن بناء صامد أمام الملاحظات والتجارب العملية على مدار أكتر من 200 سنة، زي ما شفنا في الفيديو اللي فات. وهيروشيما وناجازاكي يشهدوا على قوانين وبنود النظرية الذرية. وزي ما شفنا ولسه هنشوف، العلم التجريبي ما فيهوش كهنوت، كل يؤخذ منه ويرد. لكن الأخذ والرد ده مش بالفهلوة، لازم يكون مدعوم بالدليل العملي. وأي حد يحاول يقنعك بأي حاجة في العلم التجريبي عن طريق المنطق فقط، يبقى يا إما مش فاهم يا إما بيغشك. ولو أنت ما طلعتش من فيديوهاتي كلها غير بالكلمتين دول، أبقى أنا كده أديت رسالتي، ومش عايز منك أي حاجة تاني غير إنك تستمر في استخدام الفكر الناقد ده للتحقق من كل ما يقدم لك. واحد يقول لي
طيب طالما المنهجية العلمية دي طلعت حاجة جامدة جدا كده، أمال العلم التجريبي ده مش عارف يحل مشاكل العالم ليه ويوصل بينا للرخاء المطلق والسلام العالمي؟ على قولة صلاح جاهين يا صديقي، طلب الكمال يحرم على الممكن، والممكنات دول محرومين من الكمال. للأسف المنهجية العلمية قائمة على التجارب العملية اللي بيتم فيها قياس متغيرات وقيم قابلة للقياس، زي درجات الحرارة والضغط، تركيزات المواد الكيميائية إلى آخره. ولذلك بتقف المنهجية العلمية عاجزة أمام الأفكار المعنوية التي لا يمكن قياسها، زي الخير والعدل والحق وغيرها من الأمور اللي ملهاش علاقة بتقدمنا التكنولوجي. بل بالعكس، البعض قد يجد علاقة عكسية بين الوضع العلمي والوضع الأخلاقي، بس ده موضوع تاني لفيديو تاني. نرجع للحسن بن الهيثم وأفكاره عن المنهج العلمي التجريبي اللي استخدمه لتحدي سلطة الآباء المؤسسين وللوصول لاستنتاجاته. الأفكار دي هتنتشر في أوروبا على نطاق واسع لما يترجم كتابه المناظر للغة اللاتينية ويوصل لروجر بيكن ويوهانس كيبلر وجاليليو جاليلي وويلبرد سنيل وإسحاق نيوتن وغيرهم كتير، اللي هيطبقوا المنهجية دي في مجالات مختلفة عشان يطلعوا لنا العلوم التجريبية الحديثة اللي زي الكيمياء. الفيديو اللي جاي من هذه السلسلة هيشرح على مثال عملي إزاي بيتم تطبيق المنهجية العلمية لرفض النظريات واستبدالها في علم الكيمياء. وأعتقد إن أفضل نهاية لهذا الفيديو هي إني أقرأ لكم سطور من مقدمة أقدم مخطوطة لقيتها لكتاب المناظر للحسن بن الهيثم، اللي بيلخص فيه بكلماته منهجه التجريبي كآلية فعالة للوصول للحقيقة. من مقدمة كتاب المناظر للحسن بن الهيثم: نبتدئ في البحث باستقراء الموجودات وتصفح أحوال المبصرات، ونميز خواص الجزئيات، ونلتقط بالاستقراء ما يخص البصر في حال الإبصار، وما هو مضطرد لا يتغير وظاهر لا يشتبه من كيفية الإحساس. ثم نترقى في البحث والمقاييس على التدرج والترتيب، مع انتقاد المقدمات والتحفظ في النتائج، ونجعل غرضنا في جميع ما نستقرئه ونتصفحه استعمال العدل لا اتباع الهوى، ونتحرى في سائر ما نميزه وننتقده طلب الحق لا الميل مع الآراء، فلعلنا ننتهي بهذا الطريق إلى الحق الذي به يثلج الصدر، ونصل بالتدرج والتلطف إلى الغاية التي عندها يقع اليقين، ونظفر مع النقد والتحفظ بالحقيقة التي يزول معها الخلاف وتنحسم بها مواد الشبهات. وما نحن من جميع ذلك براء مما هو في طبيعة الإنسان من كدر البشرية، ولكننا نجتهد بقدر ما هو لنا من القوة الإنسانية، ومن الله نستمد المعونة في جميع الأمور. السلام عليكم.